بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بكم أحبائي الأعزاء في كل مكان. تحياتي لحضراتكم في أولى حلقات برنامج تمني ولقاء مع أخوكم أحمد الهجرسي. يسعدني ويشرفني اللقاء بكم يومي الجمعة والاثنين من كل أسبوع في تمام الساعة 5 عصرا على موجات إذاعة جروب صوت مقهى الزملكاوية. يسعدني ويشرفني اليوم في أولى حلقاتي أن أستضيف شخصية لها مني كل الحب والاحترام والتقدير، شخصية زملكاوية، شخصية حبت وعشقت نادي الزمالك منذ الصغر. ضيفي وضيفكم اليوم هو من مواليد محافظة الإسماعيلية، بالتحديد 12/4/1962. ترك الإسماعيلية عند التهجير إلى القاهرة هو ووالده عام 1967، يعني كان عمره 5 سنوات. قضى في القاهرة 3 سنوات أثناء التهجير. بدأت علاقته وعشقه وحبه وانتمائه لنادي الزمالك. دخل نادي الزمالك وتعرف من خلال نادي الزمالك على بعض الرموز المقربة له شخصيا داخل نادي الزمالك، أمثال كابتن عمر النور وكابتن عزمي مجاهد ودكتور إسماعيل سليم. شخصية اليوم هو أحد أهم شخصيات جروب صوت مقهى الزملكاوية. نبرة صوته معروفة محفوظة، الكل يعرفه من نبرة صوته. شخصية الكل يحترمها ويقدرها. شخصية اليوم معايا ومعاكم أستاذي وحبيب قلبي أستاذ عصام مصطفى عبد الرازق. منورنا يا أستاذ عصام، وسعيد جدا إنه أول حلقة ليا تكون مع حضرتك، وأتمنى يكون أسئلتي وحواراتي مع حضرتك تسعدك وتفرحك، وإن شاء الله تكون حلقة مثمرة وسعيدة على الجميع والكل يفرح بيها. وأنا عن نفسي سعيد جدا بوجود حضرتك معايا. أهلا بيك يا أستاذ عصام معانا في أول حلقة للبرنامج. اولا انا سعيد جدا جدا بالمقدمه الجميله دي، وسعيد بيكم جميعا. وبشكر الاخ الكريم وعضو الجروب اللامع والنشيط حبيبي احمد الاجرسي. وانا مهما قلت مش هقدر اوفي حقه، لانه فعلا انسان محترم وعلى خلق. وانا شخصيا بقدره. والله بحكم نشأتي في مدينة الإسماعيلية، وطبعا الإسماعيلية أحد أضلاع المثلث الكروي الجميل اللي بيمثل الكرة في مصر. فلو الأهلي والزمالك هم قطبي الكرة المصرية، فبحكم انتمائي للبلد اللي أنا متربي فيها ومنبت رأسي فيها الإسماعيلية، فيها فريق كروي جميل جدا. وما أقدرش أقول لكم مدى عشقه او عشق لاعبيه اللي هم منتمين للاسماعيليه لنادي الزمالك. كل لعيب بيلعب في الاسماعيلي بيحب الزمالك من قلبه. فكان في اتنين مميزين جدا قديما، فانا كنت بحبهم قوي. كابتن علي ابو جريشه، ده كان ساحر الكره المصريه. انا في يوم من الايام اتمنيت من قلبي ان يكون في نادي الزمالك. كان رأس حرب مصر ايام الجيل الذهبي. اللي ما شافوش منكم طبعا يسمع عن طبعا فكرة الكرة المصرية كابتن علي ابو جريشة. تاني لعيب كان فيه كابتن أسامة خليل برضه في النادي الإسماعيلي. ده كان لعيب كبير جدا. وبرضه اللي ما عرفش ما يعرفش عنه يسأل ويخش على النت او اليوتيوب، هيشوف الراجل ده كان مسمينه الرهوة. فدول كان زمان اللي كنت بتمنى فعلا ان يكونوا في نادي الزمالك. انما من الجيل الحالي بقى، يعني انا ما اقدرش اقول طبعا غير لعيب في لعيبه مصر كتير قوي ومميزين.
بس يعني الواحد بيحتار، يعني هيختار مين ولا مين؟ ها، الزمالك غني بلاعيبته وغني بأبطاله، والزمالك ده طول عمره كان هو مصنع الرجال او مصنع الأبطال، هو اللي بيدي للأندية. مش هو اللي ايه يعني مثلا بيخطف من نادي او بيسرق من نادي لعيب، زي ما في ناس بتحاول تعمل طبعا، او هي عايشة على كده. فزي ما قلت لك يا ابو حميد، هم دول اللعيبه اللي كنت اتمناهم زمان يمثلوا نادي الزمالك الحبيب طبعا. حبيبي يا استاذ عصام، وتحياتي لحضرتك، وسعيد بكل كلمة قلتها ليا. نبدأ الحلقة بتاعتنا، واحب اقول لعم عصام، اول سؤال: لاعب تمنيت ارتداؤه قميص نادي الزمالك على مدار التاريخ؟ استاذ عصام، لاعب كنت لا تتمنى وجوده في نادي الزمالك قبل كده؟ والله انا من اول ما جه كهربا ودخل جوه نادي الزمالك، انا ما تمنيتش وجوده ابدا. والله حقيقه يعني، وكنت متوقع له الفشل الذريع جوه النادي. هتقول لي امكانياته كان كويسه وي وي وي، لا، مفيش لاعب جه من النادي الاهلي والله الا الكابتن جمال عبد الحميد، وده لانه كان جواه زملكاوي وكان بيحب الزمالك. اه صحيح، لعب في الاهلي الاول وجاب فينا تقريبا جونين، تقريبا يعني على ما اتذكر. بس ده فعلا كان مخلص تماما للنادي. انما اللعيب اللي كنتش اتمنى ان يجي خالص هو كهربا، والايام اثبتت صدق توقعي. كهربا انسان خاين، والنهارده المحكمه غرمته واديته جزاؤه. وهو ده بس اللعيبه يا جراسي اللي كنتش اتمنى ان كان يلعب في الزمالك حقيقي. استاذ عصام، لو استاذ عصام قاعد على كرسي رئاسة نادي الزمالك، وقدامه لاعيبة مرشحة ليه للانضمام لنادي الزمالك، مين اللاعب من المرشحين حاليا على نادي الزمالك استاذ عصام يتمنى انه ينضم حالا لنادي الزمالك، ولاعب لا يتمنى انضمامه لنادي الزمالك من الاسماء المرشحة حاليا على مجلس ادارة نادي الزمالك برئاسة استاذ عصام؟ والله هو عندنا لعيب كبير قوي كنت اتمنى وجوده، بس انا ما اعرفش ميوله ايه او العرض اللي متقدم له من النادي المنافس ايه. هو باهر المحمدي. باهر المحمدي لعيب واعد وصخر الدفاع تمام. تاني حاجة بيكمل مع المهاجمين، وكان هو والكابتن علاء عندنا كان هيبقى فيه تنافس شديد بينهم، وكنت اتمنى وجوده حقيقي بجد والله. بس انا ما اعرفش ايه ان النادي الاهلي تقريبا رمى شباكه كالعاده عليه. بس انما انا غير كده انا في لعيب انا مش متذكره قوي. كان النادي بيحاول يضمه من سموحه، متهيألي ابراهيم حسن او حاجه زي كده. يعني انا ما كنتش شايف عندنا البديل كتير، وشايف ان قاعده الناشئين في نادي الزمالك بسم الله ما شاء الله، يعني قاعده الناشئين بتغطي وكتير يعني. فده هو ده بس اللعيب، بس انا مش متذكر اسمه والله دلوقتي. يعني النادي حاول يجيبه او يتكلم عليه او حاجه يعني. الزمالك غني بابنائه يا جماعه، خد بالك. ومجرد الكلام ان الزمالك يتكلم عن لعيب بيعلي سعره جدا في السوق. بس فكنت اتمنى ان يجي لنا باهر، بصراحه لعيب كبير قوي ولعيب دولي منتخب. بس للاسف النادي الاهلي طبعا رمى شباكه، وكالعاده هيطلعه يلعب في فرقه بره ويقضي فيها كام سنه لحد ما يخلص، او سنه او نص موسم ويرجع هناك. فكنت اتمنى ان المستشار مرتضى يسرع ويجيبه. لو انا في حكم رئيس النادي كنت ادفع فيه اي مبلغ، لان انا واثق من امكانيات باهر واعرفه شخصيا.
أستاذ عصام، لاعب خيب ظنك بعد ارتدائه تيشيرت الزمالك رغم نجوميته قبل الزمالك وفشل. بلا جدال هقول لك يعني مين. مفيش غير الكابتن عنتر زمانه. لعيب جابوه ب 15 مليون في عز ما كان ال 15 مليون يعني مبلغ كبير. واتقامت عليه ضجة، وده لعيب كبير وده هداف وقبل ما تحول اسم النادي بيراميدز من الأسيوطي. فكان بصراحة جاب لي إحباط، يعني إحباط كبير قوي يعني. أنا كنت أتوسم فيه إن هو هيبقى نجم متألق. للأسف الزمالك كل ما ينزله الناس بتقول لك بيطالبوا إن يمشي من النادي أو ما يكملش. ولا أنتوا رأيكم إيه؟ اللي أنا شايفه إن هو عنتر بصراحة جاب لي إحباط بصراحة. في لعيبة زمان كتير خلي بالك، بس خلينا في الوقت الحاضر، لأن إحنا مش هنتكلم عن حاجة فاتت. هو حاليا عنتر الصراحة. أستاذ عصام، رئيس نادي الزمالك، صفقة لم تتم لنادي الزمالك، ولو كنت رئيسا للنادي كنت هتدفع فيها كل أموال النادي لحسمها. إيه هي الصفقة دي؟ طبعا أنا طبعا كابتن وحيد كامل. ده أنا كنت في النادي دايما أشوفه وأقول له غني يا وحيد. فكان يضحك قوي ويقول لي عمر بطل، خلي بالك، خلي الاسماعيلاوي صاحبك ده يبطل. طبعا مين ينسى كابتن وحيد كامل، طبعا قبل جمال عبد الحميد بكتير. و... وكان لعيب كبير فعلا يا ابو امام. وبس انا يعني انا اخترت الابرز او النجم المشهور او الاحب او اللي حمل شارة كابتن مصر في اللي هو في كاس العالم. جمال عبد الحميد اخترت ان انا اتكلم عليه باسهاب يعني. انما طبعا ما حدش ينكر ان وحيد كامل لما جاء من النادي الاهلي كان بيحب نادي الزمالك، ولا زال مدرب في قطاع الناشئين عندنا، ومدرب كبير. هو بيعاني يعني من شويه يعني تعب في النظر عنده حاليا. بس هو حبيبي من اصدقائي والله. شكرا يا ابو امام على التصحيح الجميل ده. والله هتكلم عن زمان شويه. كان حسني عبد ربه بعد ما رجع من الدوره الافريقيه. حسني ابدى ان هو يروح نادي الزمالك، والمستشار مضى معاه. بس عشان المستشار مرتضى قضى في اسماعيليه وقت كبير جدا، وعرف ان حسني عبد ربه ده كان معشوق الاسماعيليه. فهو باخلاقه بعد ما مضى حسني وقبض مقدم عقد بتاعه، المستشار رجع له طلب من حسني ان يديله الاستغنى، وقال له ان الاسماعيليه بتحبك، وانا كعاشق نادي للاسماعيليه وحرصا على الروابط بينا، فمش هقدر يا حسني ان انا اخدك. بس هو ده اللي كان في الزمن مش ماضي قوي، لان حسني لسه معتزل قريب. ده كنت اتمنى وجوده برضه في النادي. وفعلا لو انا رئيس نادي كنت ادفع فيه. بس هو الزمالك دفع. بس انا بقول لك عشان اخلاق الزملكاويه ابت او رفضت ان حسني يبقى لعيب عندنا رغم اراده الجماهير. مع ان في نادي منافس اللي هو الاهلي بيعمل كده، بيخطف يمكن خطف ثلاث ارباع نادي الاسماعيلي، واخد بالك. لعبوا في النادي الاهلي ولا همه، وكان سبب في نجوميتهم هو النادي الاسماعيلي. أستاذ عصام، لاعب اعترضت على وجوده داخل نادي الزمالك ومع المباريات والبطولات غيرت رأيك فيه. والله ما فيش غير حمد النقاز صراحة بتاع تونس. يعني انا يعني شفت رأي فاروق جعفر فيه. اول ما جه كابتن فاروق قال ان ده ينفع لعيب سلة. وبعدين مع مرور الوقت النقاز لعب كام اوفر كده وسحب الفرقة وتوسمت فيه خير، بس اتخدعت والله.
حقيقة اتخدعت فيه وخايب ظني، واتضح ان هو لعيب خاين. واخلاق اهم حاجة في الكرة، الاخلاق والوفاء للفانيلا اللي انت لابسها ايا كان. انما للاسف لعيبه الجيل دون وفائهم زي ما قال امبارح في مداخله مع احمد جمال مجدي عبد الغني. قال الوفاء الوقتي من لعيبه الجيل ده للجنيه، يعني للماده او للفلوس. ما عادش حد عنده وفاء. زمان لعيبه زمان يعني كانوا بيلعبوا الكوره حبا في الكوره، وحبا للتيشيرت اللي هم لابسينه، وحبا للنادي اللي يهمه رفعه النادي. انما للاسف المعايير اتغيرت والزمن اتغير. احنا عشنا اجمل زمن. الحاج ابو امام يقول لكم ان لعيبه زمان، انا يعني اعرف ان لعيبه زمان كان لعيبه الزمالك يعني مخلصين جدا جدا، حتى الوافدين منهم. الوافدين منهم اللي هو كابتن عمر النور، كابتن علي محسن، والناس اللي جت تلعب في الزمالك كانوا ما بنحسش ابدا ابدا ان هم اغراب عن النادي. يعني للاسف احنا في زمن الماده بتحكم فيه كل شيء. أستاذ عصام، مين اللاعب اللي لو رجع بيك الزمن تتمنى تشوفه مع الجيل الحالي؟ انا قلت لازلت اكرر اني كنت اتمنى اشوف كابتن علي ابو جريشه. كابتن علي ابو جريشه، كابتن الحاج ابو امام يقول لكم، انا معلش هجيب اسمه كتير لان الحاج ابو امام من اقدم الناس في الجروب، او هو مش في الجروب سنا، وشاف كابتن علي ابو جريشه وشاف امجاده. فكان علي ابو جريشه كان مسمينه الساحر علي في افريقيا، واخد بالك؟ فده كان لعيب كبير واحسن هيدرز في مصر. يليك كابتن جمال عبد الحميد، بس طبعا مش هيجي نص على ابو جريشه. طبعا جمال عبد الحميد مع ان انا زملكاوي، بس انا بشهد بالحق على ابو جريشه كان هيدرز ولعيب كبير جدا. ومره كان الاهلي بيلعب مع سانتوس البرازيلي، وكان الاهلي عنده الخطيب، وكان على الخطيب لسه كان طالع، فالاهلي استعان بيه يلعب في الماتش ده. ف... فكان علي ابو جريشه كان نجم وساحر كوره ولعيب مميز جدا جدا. وكنت اتمنى فعلا لو رجع الزمن كابتن علي ابو جريشه يبقى في نادي الزمالك. طبعا الزمالك غني بابنائه، ما انكرش في جيل جميل جدا عظام. لو اقعد من هنا لبكره اقول لكم مين. وكنت اتمنى يعني لو احمد اجراس سالني على اسماء لعيبه كثيره من زمان وانا اقول له. بس احنا خلينا في الحاضر وجماله زي ما بيقولوا، ولا ايه؟ ماشي، اتفضل يا بابا. أستاذ عصام، لو قدامك أحد اللاعبين: حسن شحاتة، حمادة إمام، فاروق جعفر، حازم إمام، حمادة عبد اللطيف، رضا عبد العال، تتمنى تقابل مين فيهم وتقول له إيه؟ سؤال جميل والله. بس انا فعلا قابلتهم كلهم، وياما كان لينا جلسات مع كابتن حسن شحاتة في محل المجوهرات اللي كان قدام النادي اسمه جينيف، كان بتاع كابتن طه بصري. وكنا بنقعد على طول نخلص النادي ونروح نقعد مع كابتن حسن شحاتة. فأنا يعني برغم اختلافي مع حسن الأيام دي ومع ابنه الظريف اللي عمال يخبط فينا، ها، إنما أنا يعني كنت أتمنى حسن شحاتة يعني هو اللي أنا أختاره. بس للأسف مش هختاره، أنا هختار كابتن حازم إمام. حازم إمام ده خلوق وإنسان على خلق، ومن أطيب الناس اللي أنت تحب تقعد معاها، ولو قعدت معاها هتحبه من قلبك. ويعني هو ده حازم إمام يعني. وأتمنى يعني من قلبي، يعني هو بيقولوا إن هو ده رئيس نادي الزمالك القادم، واخد بالك؟ هو رئيس نادي الزمالك فعلا القادم. لو هتمنى من جيل الشباب اللي هو جيلكم هيبقى حازم إمام بالطبع. فهو ده اللي اتمناه بجد. أستاذ عصام، لو ليك مقابلة مع رئيس من رؤساء نادي الزمالك على مدار التاريخ،
تتمنى تقابل مين من رؤساء نادي الزمالك على مدار التاريخ وتقول له ايه؟ وده برضو من الأسئلة الجميلة والله يا هجراسي. يعني أنا في الجيل يعني أقدر أقول إن الجيل الماضي أنا أتمنى كنت أقابل الكابتن محمد حسن حلمي الشهير بزمورة، اللي هو يعتبر هرم 100 عقبة، والراجل ده ليه أفضال وأيادي بيضة على نادي الزمالك. ويكفي إن هو دايما يقولوا في نادي الزمالك إن هو شال الحجارة بتاعت نادي الزمالك، أو شارك في بناء نادي الزمالك من أيام ما كان في مسرح البالون مكانه، اللي هو حاليا مسرح البالون اللي هو قريب في العجوزة. وشالها وجاه وكان بيشارك في نقلها. والراجل ده ما خدش حقه في نادي الزمالك، والراجل ده أبخس حقه، والراجل ده اتهم بالديكتاتورية. بس الراجل ده والله يعني الجيل القديم يقول لك ان كان اعظم رئيس نادي الزمالك. بس هو كان ديكتاتور احيانا، هو الديكتاتور الديكتاتورية واجبة. ليه بقى؟ اما تحس ان بس مش بطريقة المستشار، يعني الديكتاتورية ان هو الكابتن حلمي كان كل مقاليد الامور في ايده عشان تستقيم الامور. انما الدكتاتوريه انتوا حسيتوها كويس جدا في النادي. حتى لما كنا في ساعه الجروب، حد فيكم قدر يعدي بوابه؟ الناس حتى الناس اللي هو حرس، المستشار قال كذا، المستشار قال كذا، حتى في الحاجات التافهه المستشار مش عارف ايه. في الدكتاتوريه برعب، ما تبقاش ديكتاتوريه، تبقى خوف وجبن. فاهمني؟ فانا اللي كنت اتمنى اقابله هو، مش انا قابلته مره واحده بس، مره واحده بس. يعني كنت في نادي الزمالك ضيف كده في البدايات، شفت كابتن محمد حسن حلمي، كان ليا الشرف ان اشوفه. انما اللي انا عاصرته عن قرب كان المستشار جلال ابراهيم، الراجل الطيب المجامل الودود اللي ابنه طالع ليه بالظبط، اللي هو المستشار احمد. ده كان بيلبي اي عيد ميلاد للاعضاء كان يروحوا، اي ميت او جنازه كان يحضرها. ما بيسيبش اي مناسبه للاعضاء اللي ما هو لازم يحضرها. وحضر لنا حاجات كتير جدا عملها صديقي عمر نجم، عقيقه مثلا لابنه، تلاقيه المستشار اول واحد حاضر، اللي هو المستشار جلال ابراهيم. بس اللي انا كنت اتمنى اقابله هو محمد حسن حلمي. استاذ عصام، مين اللاعب اللي حببك في نادي الزمالك؟ والله اللاعب اللي حببني في نادي الزمالك هم اكتر من لاعب، خد بالك. فانا كنت بحب جدا حسن شحاته، وكنت سعيد جدا بالنداء الجميل اللي كان الزملكاويه بيقولوا له: حسن شحاته يا معلم خلي الشبكه تتكلم. وياما حضرت مواقف عصيبه. حسن شحاته مره يعني كان المنيا حظها، فريق المنيا حظه عالي علينا. وكان مواقف بقى المنيا يجيب فيك جون ما تعرفش تعوض، تفضل زنقه في الصندوق 90 دقيقه، ومع ذلك ممكن تطلع مغلوب. فحسن شحاته ده كان دايما بيفرحنا، وياما حط جوان حلوه. فحط في المنيا مره جون وطلع على جنب رايت الكورنر من ديقه راح مقطع الفانيلا. ومره في استاد نادي الزمالك، كان الزمالك بيلاعب فريق اسمه اسكو، واخد بالك. و... واسكو ده اتقدم بجون، والماتش ما كانش مذاع، وجيت من اسماعيليه حضرت الماتش دون. ويعني حسن شحاته عمل كل ما تتخيله في الكوره، تمام. ومع ذلك يعني فاضل على الماتش كمان 7 دقايق حاجه زي كده على ما اتذكر، ويقوم جايب جون حسن شحاته، ويقوم مفرحنا، والحكم بيصفر بجون تاني. فكان في حاجات كتير قوي نجوم الزمالك فرحوني بيها، وانا ما انساهاش لحسن شحاته. ولدرجه ان انا مره جبت سلسله فضه، وكان حسن شحاته لسه متجوز ام كريم ديا، واخد بالك. ونزلت له من السور بتاع نادي الزمالك واديتها له هديه. والله حصل في استاد اسماعيليه هذا الكلام.
ده من كتر حبي في حسن شحاتة وعشق اللاعب ده. أستاذ عصام، أهم بطولة حققها نادي الزمالك واعتبرتها أهم بطولة في حياة أستاذ عصام. اه، جيت على حاجة جميلة جدا. بحكم ان انا معلش، انا اصلا انا بتكلم على بلدي اسماعيلية كتير. تمام. كان في ماتش فاصل، يعني ماتش الزمالك، يعني الاهلي متقدم بنقطة. تمام. والاهلي بيلعب مع المحله في استاد المحله او في استاد القاهره، اسف. وفريق المحله طبعا معروف بانتماء كل لاعيبته للنادي الاهلي. وكان في ماتش في نفس الوقت للزمالك عشان لازم يكسب الاسماعيلي في اسماعيليه. فبحكم تعاطفنا وحبنا لنادي الزمالك، فطبعا مع كل هجمه نزعق للعيبه الاسماعيلي عشان يسيبوا الكوره. تمام. فلحد ما تقريبا احنا مش تقريبا، انا متذكر النتيجه كويس جدا، بس مش متذكر مين اللي جاب الاهداف. تقريبا علي خليل وحد تاني يعني في الزمالك. النتيجه انتهت في استاد الاسماعيليه 2-0 للاسماعيلي، للاسف للزمالك. كان واضح التعاطف الشديد جدا من لعيبه الاسماعيلي وسايبين خالص الجيم كله حبا في نادي الزمالك. في الاثناء دي كان ماتش الاهلي شغال، وطبعا لعيبه المحله كانت فاتحينها على البحري، والنتيجه وصلت 4-0. والاهلي لو جاب جون خامس خلاص اتقدم على الزمالك او كده، او هو لانه كان متقدم عليه يتساوي في كل شيء. تمام. فوز الزمالك كان يساوي الاهلي، لازم الزمالك يكسب الاسماعيلي، وده كان من رابع المستحيلات وقالوا كده. ونجيب المستكاوي قعد يتريق، ابو حسن المستكاوي، وانتهى الماتش ان ايه، خلاص الماتش هي خلص اسماعيليه. وبعدين بقى حصل ان الحكم حس بتأديب ضمير او حس بتحركات اللعيبه المشبوهه في الملعب، راح مصفر، ما اداش وقت ضايع كتير خالص. والنتيجه انتهت 4-0 للاهلي في مع المحله، والزمالك 2-0. واتعمل للزمالك احلى زفه طلع بيها نادي الزمالك، فريق الاسماعيلي مغلوب 2-0، والجمهور في مشهد عجيب بيزف الزمالك فرحان ببطولة الدوري. وطبعا في دوري تاني انا مش هقدر انساه، الجون بتاع فاكرين سيد عبد النعيم بتاع انبي؟ فاكرين الجون دون؟ اما الجون اللي جابه في الاهلي، طبعا يعني خلاص كنا فاقدين الامل. وتقدر تقول الجمهور اللي كان حاضر استاد القاهرة ما يجيش 50 واحد، وفجأة الزمالك يجيب في انبي استاد عبد النعيم يجيب فيها جون، والزمالك والاسماعيلي 1-0، واخد بالك، بجون حسام عبد المنعم، والزمالك يكسب الدوري. وكانت فرحة ما بعدها فرحة جوه نادي الزمالك. والله والله ما نمنا اليوم دون. واسأل الحاج ابو امام على جون سيد عبد النعيم. أستاذ عصام، هدف لا تنساه لنادي الزمالك طوال حياتك. والله ما في احلى من جون حسن شحاته في سعودي، جون طنطا. الجون ده دايما يعرضوه ان حسن شحاته بتعليق ميم الشربيني تقريبا. حسن شحاته يعني خد الكرة تقريبا من نص الملعب بتاعنا، واخترق الدنيا كلها وبسرعته، وراح حاطط الكرة لحظة خروج سعودي. بصراحة هدف جميل جدا جدا وما يتنسيش. طبعا اهداف الحلوة كتير، ما اقدرش اقول لك لا تعد ولا تحصى. احنا فريق الفن والهندسة، والزمالك طول عمره مميز بالاهداف الحلوة. بس انا بالنسبة لي الجول ده ما انساهوش ابدا. واقدر اقول لك حاجة تانية اضيف عليها، الجول اللي ما انساهوش ابدا جون برضه حسن شحاتة في اكرامي، وما رفع رؤوف عبد العزيز الرايه، واللعيبه بتعاتب بعضها، لعيبه الاهلي، واكرامي داخل يجيبها من الشبكه، وحسام مصفر دايره السنتر، وفجاه عبد الرؤوف عبد العزيز
يرفع الرايه ويلغي لنا الجون ونخسر الدوري. ده برضو من الاهداف اللي ابكتني مش حزنتني، ولا زالوا بيتكلموا عليها لحد الان. أستاذ عصام، إيه المباراة اللي خلت أستاذ عصام يقول لن أتخلى عن نادي الزمالك لحظة واحدة برغم انهزامنا فيها بفعل فاعل؟ والله المباراة يعني هي اللي حزنتني ان الزمالك كان مسيطر عليها تماما. نهائي كأس مصر، وطاهر ابو زيد فاول، كنا مسيطرين خلاص على الماتش، وخلاص الماتش بجيبنا يا جماعة، واحنا اللي هزمنا نفسنا. واعتبرت ان فعل هي لعيبة الزمالك مش اي حد تاني. طبعا سيبك من احنا اتغلبنا بفعل فاعل كتير بسبب الحكام، بس انا حابب ما اتكلمش على موضوع الحكام وماتش المقصه ده. انت فاكر الجون الكره اللي بالايد دي؟ الدنيا كلها شايفاها الا جهاد جريشه. معلش انا بس ايه في سياق الحديث، يعني بقى خلينا اتكلم في الماتش بتاع نهائي الكاس ده، اللي الكوره اتحسبت فاول وفاضل 3 دقائق وطق تيجي في صدر البيه حسين السيد، اللي كان جون كويس جدا بس ليه اخطاء تودي في داهيه. مره جاب فينا جون بايده دخلها في الشبكه بايده، تمام، فالكوره ترد من صدره وتخش لعيبه شوقي يحطها جون. جات لي حسره، عارف الحسره، ان رفعوا الكاس هم واحنا مسيطرين على الماتش بنلعب كعوب واستعراض. الله مش وقته يا جماعه، ومفيش فايده وخسرنا الماتش. والماتش بتاع المقصه طبعا ده ما يتنسيش، الكرة طاير بايده جايبها، والحمار الجريشه ما يعني ولا هنا كانه مش في الملعب، الوحيد اللي ما شافهاش هو. أستاذ عصام، مدرب تتمنى وجوده حتى الآن من الجيل القديم، هو مين هو؟ من الجيل القديم يعني انت ما حددتش الجيل القديم ولا الجديد يعني. فييرا كان مدرب الزمالك كان كويس جدا والله خسرنا. يعني انا مش شايف كده، يعني مش الاسباب غريبة. و مفيش جروس كان بيجنني بهدوءه وبروده، وما ما تفهمش واقف على الخط ما بيتكلمش ولا بيرفع ايده، كان حاجة تضايق. انا بكلم لك الجديد والقديم، ومدربين كتير جدا يعني انا يحضر لي في الذاكره مايكل ايفرت كان كويس في الزمالك، وكان مدرب محظوظ مع الزمالك بجد، يعني اكتر من مدرب والله يا جراسي، فالسؤال محير معلش. أستاذ عصام، في نهاية الحلقة بقول لحضرتك ممكن تقول لي تشكيل مثالي من وجهة نظرك لنادي الزمالك على مدار تشجيعك لنادي الزمالك؟ تقول لي تشكيل مثالي مكون من حراسة مرمى واتنين مساكين وباك يمين وباك شمال وخط وسط مدافع وخط وسط مهاجم، وينج يمين مهاجم، وينج شمال مهاجم، صانع ألعاب مهاجم، ورأس حربة. قول لي التشكيلة المناسبة والمثالية بالنسبة للأستاذ عصام على مدار أجيال نادي الزمالك. آه، في نهاية الحلقة أحب أشكر أستاذ عصام على سعة صدره ليا، وأتمنى أن أكون كنت أكون معكم محاور جيد. سعدت بلقاء الأستاذ عصام. أحب أشكر معد البرنامج أخويا سيد أسواني على المجهود اللي بذله معايا في تقديم الحلقة، وأحب أشكركم جميعا، ويا رب أكون كنت محاور جيد ليكم، والأسئلة تكون على ما يرام بالنسبة لكم، وتكون حلقة عجبت الجميع. وأتمنى من الجميع مساندة كل إخواتنا المشرفين واللي هيقدموا حلقات. هي تجربة أولى لينا كلنا، فيا رب نكون على قدر المسؤولية بالنسبة لحضراتكم جميعا. وفي النهاية أحب أشكر حبيبي وأخويا وأبويا الأستاذ عصام،
وشكرا لكل الناس اللي في الجروب، الناس المحترمة. ويا رب تكون حلقة حازت على إعجاب الجميع. وشكرا أخويا سيد أسواني معد البرنامج تمني ولقاء. كان معكم أستاذ عصام مصطفى عبد الرازق وأخوكم أحمد الهجرسي. شكرا لكم جميعا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا انا اقول لك، هختار لك وبرضه هسيب للجروب في الموضوع ده الرأي. يعني انا كنت احب جدا في حراسة المرمى الكابتن عادل مأمور، واخد بالك. كنت احب في طرف تقريبا الشمال الكابتن غانم سلطان. في النص كان محمد توفيق اللعيب الكبير اللي انا كنت بعشق لعبه. كان لعيب قوي، مدافع قوي، تمام. لو ننزل على وسط الملعب، فانا كنت بعشق حازم امام. لعيب كبير خدوق ونجم كبير قوي، الملاعب ما جابتش زيه. ويعني جنبه هنقدر نقول كابتن فاروق جعفر برضو، انا شفته كان لعيب كبير قوي. جنبه الكابتن طه بصري، جنبه الكابتن حسن شحاتة. انا اصل ما يعني سؤال بصراحة يخليني اجمع لك 3 فرق مش فرقة واحدة. فاحنا عصرنا، انا بالنسبة لي عصرت اجيال كتير قوي في النادي. فنخلينا واحدة واحدة كده، اجمع لك شوية لعيبة وانت وزعهم زي ما انت عايز. نخش مثلا على الهجوم. يعني كان نقدر نقول رأس حربة الزمالك اللي كنت أنا أحبه في المباراة، ولو غاب بتوقع الهزيمة بصراحة. كان الكابتن جمال عبد الحميد يقدر يجيب لك جون في أي لحظة، واخد بالك. فده كان لعيب كبير. وكان الكابتن عفت نصار كان لعيب كويس جدا. والكابتن عبد الحليم علي الهداف التاريخي لنادي الزمالك برضه ما ننساهوش. اجيال كتير والله يا دراسي. يعني انا يعني سؤال محير فعلا، ان انا يعني هجمع لك كل الناس. كل لعيبه الزمالك كانت كويسه جدا. حتى السيء منه برضه ترك بصمه او ترك علامه. انما احنا ما يعيش وسطنا الخاين. وفي النهايه انا بشكرك جدا، وبتمنى ان اكون ما كنتش ضيف تقيل على الجروب، او اتمنى ان اكون اسعدتهم. وانا بحبكم كلكم، بحبكم جدا جدا جدا، فرد فرد والله. وكنت سعيد جدا اما التقيت بيكم، وابقى اسعد لما التقي بالناس اللي في الكويت كلها الغايبه، اولهم ابو امام وابو يوسف والناس الحلوه والسويسي. والناس الحلوه دي انا يعني بصراحه والله والله حاسس ان انتوا اخواتي. يعني انا اخواتي كلهم اتوفوا. يعني انا ما عنديش اي اخ، كانوا 5 اتوفوا كلهم. وماليش يعني حد خالص في اسماعيليه دلوقتي من اخواتي، حتى اختي البنت الوحيده توفت السنه اللي فاتت. فانا بعزكم جدا جدا، وبحس فعلا ان انتوا اخواتي والله. واشكرك جدا يا دراسي، وسعيد جدا بيك. وانت انسان ذوق، وربنا يوفقك، وبتمنى ليك كل طيب وجميل والله. واشكركم جميعا.